شهيد عراقي بعد انتهاء مراسيم عزائه تذهب الناس لزيارة قبره فتأتي والدته تبكي على القبر وتقف إلى جانب ويأتي والده يبكي على القبر ويقف إلى جانب وهكذا الواحد تل والآخر أصدقائه أخوانه لكن هناك شابة كانت واقفة وملتزمة الصمت جاءت إلى القبر وكتبت عبارة اشتقت إليك فماذا عن اشتياقك لي ووضعت رأسها على القبر فأخذها النعاس ولحظات وإذا بحبيبها جاءها في الطيف فقال لها هي مغيابك شمكطع لها تبلحد وصار ترسومك لهاتي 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 كون القبر يهواي لهاتي لهاتي كون القبر يهواي ينحط له شباش جاء صاحا والميتين ما قصروا يهاتي فتستفيق من نومها وتقول أمام الحاضرين أبونين اتمايزت يهواي أبونين اتمايزت يهواي عناي النفس يوقف وجدم إلك عناي عناي يحبك ونشد الميتين عني كون القبر شباش ينحط له يهواي جاء صاحا والميتين هنيالك بهاي رب الله وهنا يأتي دور والدة الشهيد فتقف مخاطبة إلى تلك الشاب وتقول لها من أنتي فتقول لها أنا حبيبته فتقول لها أن ولدي لا علم لي أنه يمتلك حبيبة قالت لها قبل استشهاده بيوم قد أحبني وأحببته فكان جواب الوالد أنبين أنبين تو وعاشق من لزم قلبا كتل وقلات تشفلتت من الرقبة الله الله أنبين تو وعاشق من لزم قلبا كتل وقلات تشفلتت من الرقبة أوليد الحان وجه يفه المرايات الله شرب لون التراب وكل شم خربة هل كان من القجل من يعطش الكتب ومن يعطش الخطار ما يوجوهنا الخطار ني صبر الحالله اللي قالت لين العاشق كان لزم تلباب الله أنا ندري لله يحب يموت بالغرض والغرض وأنا ندري النوارس تسحق على الماء بسوا ليادي كان النورس يشرب وحق ولايت الترسة الناس فيهاي عنو ليد نخل سالفت من قل وانا برحية وتكشخ على البستان صفت منك الكتر عطشانة ومخطبة وصعد لعثوق ودر الموت شف فلاح وخذوين العزيزة لكل شمرطة صعد صعد لعثوق ودر الموت شف فلاح وخذوين العزيزة لكل شمرطة بعتها ثار جد ما يدلن الزوار الله بعتها ثار جد ما يدلن الزوار وشكلية العرس من ينطشي رغبة وبعته حرور توذاك السمار البي تتمنى الحمطة وعفة التربة بعته حرور توذاك السمار البي تتمنى الحمطة وعفة التربة تعبت عليك يا العرسك عرس جساة لا حنيتك ولا ناص بل كله وريدك كل سنة مستشهدوا ما الشاي الله ما ترهم وريدك كل سنة مستشهدوا ما الشاي ما ترهم وندرو هاي مو سهلة بس ربعك اجوا وقالولي يا مفلائن السنت الجاي يا عباس شنقل يا الموتك تشذب يا سالفة الديوان يا الموتك تشذب يا سالفة الديوان تموت الطائفة وهي تضل عدله يا دلل يا دلل وفيش الباتر من يقول حسين ما شفي يوم مضيفك يا الحسن دلل يا غيمة وفوق ربعك نقطة يا تخلاق يا عنقود العنب يا التارس السلة شنة للبيت تنزل نزلة الميزان لأن شاي الثقل ما نازل بذلة الميت شنة للبيت تنزل نزلة الميزان لأن شاي الثقل ما نازل بذلة الميت علمتين يتخلى بالتابوت بس انت هدم عن متن